السلام عليكم واهلا بكم طلبة وطالبات الصف الثاني الاعدادي في فيديو جديد من فيديوهات قناة بوابة العلوم. النهاردة ان شاء الله مع بعض يا سنة تانية هنحل تدريبات الدرس الاول في الوحدة التانية درس طبقات الغلاف الجوي. يلا بينا نبتدي مع بعض بحل الانشطة. النشاط رقم 1 بعنوان اثبات اختلاف الضغط الجوي باختلاف الارتفاع عن سطح البحر. طبعا دي تجربة أو نشاط. التجربة دي هنحتاج فيها مواد وأدوات 4 كتب كبيرة، 3 قطع من الصلصال، 6 رقائق من البلاستيك. مفروض إن احنا هنكون 3 كرات متماثلة من الصلصال، وهنضع كرات الصلصال بين رقائق البلاستيك والكتب ونلاحظ ونشوف ايه اللي هيحصل. أول حاجة الملاحظات، والملاحظة رقم 1: هل بيتغير شكل كرات الصلصال ولماذا؟ طبعا الإجابة هتكون إن شكل كرات الصلصال بيتغير. نعم يتغير، هنكتب هنا نعم يتغير. لماذا بقى؟ طبعا لماذا ده هيكون بسبب تأثير وزن الكتب الواقع عليها، هو ده اللي بيؤدي إلى تغير شكل كرات الصلصال. أما بقى الملاحظة التانية واللي بتقول أي كرات بيحدث تغير كبير في شكلها ولماذا؟ طبعا الكرة اللي بيحدث تغير كبير في شكلها هي الكرة السفلية، يعني هنكتب كده الكرة السفلية. لماذا بقى؟ طبعا الإجابة هتكون لزيادة الضغط الواقع عليها، هو ده السبب في حدوث تغير كبير. أما بقى الملاحظة رقم 3 واللي بتقول أي كرات بيحدث تغير طفيف في شكلها ولماذا؟ طبعا الكرة العلوية هي اللي بيحدث تغير طفيف في شكلها، يعني الكرة أعلى واحدة هي اللي بيحدث تغير طفيف. وطبعا التغير الطفيف ده أو التغير القليل ده لقلة الضغط الواقع عليها، يبقى لقلة الضغط الواقع عليها. كده بالشكل ده نكون انتهينا من إجابة الملاحظات. دلوقتي بقى هننتقل للاستنتاج. بنستنتج ايه من التجربة دي يا سنة تانية؟ طبعا الاستنتاج هيكون طبعا بيزداد التغير الحادث في شكل كرات الصلصال بزيادة عدد الكتب اللي هو ارتفاعها لزيادة وزنها اللي هو ضغطها، هو ده الاستنتاج. وكده بالشكل ده نكون انتهينا من حل نشاط رقم 1. دلوقتي بقى هننتقل للي بعده، وما أثر النقص في طول عمود الهواء، عمود من الهواء الجوي على وزنه. طبعا ينقص وزنه، هو ده التأثير، ينقص وزنه. أما بقى من ما أثر الارتفاع فوق سطح البحر على كثافة الهواء. طبعا كثافة الهواء كل ما ارتفعنا عن سطح البحر بتقل كثافة الهواء الجوي، يبقى الإجابة تقل كثافة الهواء الجوي. هي دي الإجابة يا سنة تانية. كده بالشكل ده نكون انتهينا من حل صفحة 24. ودلوقتي بقى هننتقل للتدريب رقم 1. والتدريب رقم 1 ده بيستخدم جهاز الالتيميتر في الطائرات لتحديد ارتفاع التحليق بمعلومية الضغط الجوي. اختر من القيم الضغط الجوي ما يناسب الارتفاعات المختلفة فوق سطح البحر. يعني دي ارتفاعات فوق سطح البحر، واحنا المفروض هنختار ليها من العمود التاني قيم الضغط الجوي المناسبة ليها. تفتكروا اما نكون على ارتفاع 3 كيلو متر فوق سطح البحر، ايه هو قيمة الضغط الجوي المفروض ان هي تكون موجودة؟ طبعا قيمة الضغط الجوي هتكون 731 ملي بار، يعني هنا كده هنكتب رقم 1. أما بقى أما نكون على ارتفاع 6 كيلو متر فوق سطح البحر، طبعا هيكون قيم الضغط الجوي المناسبة ليها هي 503 ملي بار، يعني هنا كده هنكتب رقم 2. أما بقى أما نكون على ارتفاع 9 كيلو متر، فطبعا قيم الضغط الجوي اللي هتكون مناسبة هي 323، يعني هنا كده هنكتب رقم 3. اما بقى اخر حاجة خالص، اما نكون على ارتفاع 12 كيلو متر فوق سطح البحر، طبعا قيم الضغط الجوي اللي هتكون مناسبة هي شطار برافو عليكم 203 ملي بار، يعني هنا كده هنكتب رقم 4. كده بالشكل ده نكون
قدرنا اننا نختار قيم الضغط الجوي المناسبة للارتفاعات المختلفة فوق سطح البحر، وده طبعا لاننا عارفين ان الضغط الجوي بيقل بالارتفاع عن مستوى سطح البحر، وده لنقص طول عمود الهواء الجوي بالتالي وزنه. كده بالشكل ده نكون انتهينا من حل التدريب رقم 1. دلوقتي بقى هننتقل للتدريب رقم 2. والتدريب رقم 2 ده مطلوب مننا اننا نوصل بخط منحني بين نقاط الضغط المتساوي الإيزوبار لعمل خريطة سطحية للضغط، وحدد مركز الضغط المنخفض بحرف L ومركز الضغط المرتفع بالحرف H مع تحديد اتجاه حركة الرياح. طبعا احنا عارفين ان اتجاه حركة الرياح بيكون من اماكن الضغط الجوي المرتفع لاماكن الضغط الجوي المنخفض. طبعا هنا في الخريطة يمكن تكون مش واضحة قوي، ولكن طبعا هو كل ضغط جوي معين ليه رمز. احنا مفروض ان الرموز المتشابهة هنوصلها ببعض. يعني هنا مثلا رمز المثلث متشابه، فهنبدأ اننا نوصله كده بخطوط مائلة. طبعا هنكمل توصيل المثلثات زي ما هو واضح عندي على الخريطة. نمشي مع ترتيب المثلثات كده. وصلت الضغط الجوي المتساوي مع بعضه، وهكمل بنفس الطريقة. وطبعا مناطق الضغط العالي المرتفع هيكون الرمز الخاص بيها هو اتش. اما مناطق الضغط المنخفض هيكون الرمز الخاص بيها هو ال. وطبعا هحدد اتجاه الرياح. احنا عارفين ان اتجاه الرياح بينتقل من اماكن اعلى في الضغط الجوي الى الاماكن الاقل في الضغط الجوي. دلوقتي بقى هننتقل للنشاط رقم 2 واللي بعنوان معرفة طبقات الغلاف الجوي. وطبعا احنا مكتوب قدامنا اسماء طبقات الغلاف الجوي وما عدد طبقات الغلاف الجوي. طبعا عددها 4 طبقات، يبقى هنكتب هنا كده 4 طبقات. اما بقى اسماء الطبقات دي مبتدأ من سطح البحر. يعني الطبقة الاولى طبعا الاسامي مكتوبة قدامنا هتكون التربوسفير. اما بقى الطبقة التانية هي الستراتوسفير. اما بقى الطبقة التالتة الميزوسفير. اما بقى الطبقة الرابعة والاخيرة وهي الثيرموسفير. طبعا هي طبقات موجودة مكتوبة عندنا في الشكل. اما بقى رقم 3 او السؤال الثالث في النشاط رقم 2 واللي بيقول ما اسم المنطقة او الحد الفاصل التي تثبت فيها درجة الحرارة بين كل من الطبقة الاولى والثانية. طبعا المنطقة الفاصلة بين الطبقة الأولى والتانية هتكون التروبوسبوس. أما بقى الطبقة الفاصلة ما بين الطبقة التانية والطبقة التالتة هتبقى الستراتوبوس. أما بقى الطبقة الفاصلة ما بين الطبقة التالتة والطبقة الرابعة الأخيرة فهي الميزوبوس. كده بالشكل ده نكون انتهينا من حل النشاط رقم 2. دلوقتي بقى هننتقل للنشاط رقم 3. والنشاط رقم 3 ده بعنوان ادرس وتأمل الشكل 6 بالكتاب المدرسي مع زمايلك واستنتج بعض خصائص التربوسفير، وذلك بالإجابة على التساؤلات التالية. يعني هنجاوب على خصائص طبقة التربوسفير. طبعا التربوسفير دي هي الطبقة الأولى من طبقات الغلاف الجوي أقربها إلى سطح الأرض. السؤال الأول ما سمك التربوسفير تقريبا؟ طبعا السمك ده 13 كيلو متر. أما بقى السؤال رقم 2 واللي بعده واللي بيقول ماذا يحدث لدرجة الحرارة بالارتفاع لأعلى؟ طبعا درجة الحرارة في طبقة التربوسفير بالارتفاع لأعلى بتنخفض درجة حرارة بمعدل 6.5 درجة مئوية لكل كيلو متر مربع. أما بقى السؤال الثالث واللي بيقول ما قيمة الضغط الجوي عند نهاية الطبقة دي؟ طبعا الطبقة دي قيمة الضغط الجوي عند نهايتها هي 100 ملي بار تقريبا. أما بقى قيمة درجة الحرارة عند نهاية الطبقة، طبعا درجة الحرارة بتوصل في نهاية الطبقة إلى -60 درجة مئوية. ودلوقتي بقى هننتقل للإجابة على السؤال اللي بعده واللي بيقول ما خصائص وأهمية التربوسفير؟ طبعا
التوربوسفير خصائصها وأهميتها موجودة في الكتاب المدرسي، وطبعا موجودة في صفحة 46 بعنوان خصائص وأهمية التوربوسفير. وطبعا دول 1 2 3 4، وكمان التكملة في الصفحة التانية 5 6، خمس 6 خصائص وأهمية لطبقة التوربوسفير. دي طبعا إجابة السؤال. طبعا هننقل كل الموجود فيها في السؤال الموجود في الأنشطة. دلوقتي بقى هننتقل للنشاط اللي بعده، وهو عبارة عن مناقشة. وهل تساءلت عن خصائص المناطق المرتفعة عن سطح البحر والمنخفضة عنه في مصر وأين تقع؟ تناقش مع زملائك تحت إشراف معلمك عن مميزات وعيوب السكن في المناطق دي. أول حاجة المميزات. أول حاجة المناطق المرتفعة، تفتكروا ايه المميزات الموجودة فيها المناطق المرتفعة عن سطح البحر؟ طبعا المميزات الموجودة في المناطق دي ان هي بيقل الضغط الجوي وكثافة الهواء. يعني يقل الضغط الجوي بيكون قليل في الأماكن دي. وكمان تقل كثافة الهواء، كثافة الهواء بيكون قليلة. دي المميزات المناطق المرتفعة. طب المناطق المنخفضة المميزات عاملة ازاي؟ فطبعا هنكتب هنا كده كلمة المناطق المنخفضة. طبعا المناطق المنخفضة المزايا اللي بتكون فيها هي اعتدال درجة الحرارة. طب بالنسبة للعيوب، طبعا المناطق المرتفعة أكيد ليها عيوب زي ما ليها مميزات. تفتكروا ايه هي عيوب المناطق المرتفعة عن سطح البحر؟ طبعا عيوب المناطق المرتفعة هي ان هي بتنخفض درجة حرارة، يعني درجة حرارة بتكون قليلة، لان طبعا عارفين اننا كلنا كل ما ارتفعنا درجة الحرارة بتقل. فطبعا درجة الحرارة في المناطق دي بتكون قليلة، يعني ممكن نلاقي ثلوج على المناطق دي او موجودة في المناطق دي. طب بالنسبة للمناطق المنخفضة، تفتكروا ايه هي العيوب؟ يعني ايه عيوب اننا نسكن في مناطق منخفضة عن سطح البحر؟ طبعا المناطق المنخفضة عيوبها هي زيادة الضغط الجوي، لأننا عارفين إن كل ما انخفضنا الضغط الجوي بيزيد، يبقى زيادة الضغط الجوي. كده بالشكل ده نكون انتهينا من حل السؤال ده. دلوقتي بقى هننتقل للتدريب رقم 3. التدريب رقم 3 ده عبارة عن مسألة، والمسألة دي بتقول إذا كانت درجة حرارة عند سفح جبال إيفرست هي 20 درجة مئوية، فكم بتبلغ عند قمته اللي بترتفع عن الأرض بمقدار 8862 متر؟ أول حاجة عشان أعرف درجة حرارة لازم أحول الارتفاع ده، بدل ما هو بوحدة المتر أخليه بالكيلو متر. طب عشان احوله بوحدة الكيلو متر هعمل ايه؟ طبعا هقسم 8862 على 1000. طبعا الناتج اللي هيطلع ده هو الارتفاع بس بوحدة الكيلو متر، يبقى 8 كيلو 862 متر، هو ده الارتفاع كده. اما بقى مقدار الانخفاض في درجة الحرارة، عشان اعرف درجة الحرارة هتنخفض قد ايه بارتفاعنا 8 كيلو 862 متر. طبعا هنقول هنحسبها الارتفاع بالكيلو متر اللي احنا لسه حاسبينه في 6.5. طب الارتفاع بالكيلو متر كام؟ احنا لسه كاتبينه في 6.5. طبعا هيساوي 57.6 درجة مئوية. هي دي درجة الحرارة أو مقدار الانخفاض في درجة الحرارة. أما بقى السؤال اللي بعده هو عايزني درجة الحرارة، عايز يعرف درجة الحرارة عند القمة. وطبعا درجة الحرارة عند القمة بتساوي درجة الحرارة عند السفح، ودي طبعا موجودة في المسألة 20.6 ناقص طبعا مقدار انخفاض في درجة الحرارة احنا لسه حاسبينه طلع 57.6. فهنكتب هنا كده 57.6. طبعا النتيجة هتساوي -37 درجة مئوية. هي دي درجة الحرارة عند القمة.
كده نكون انتهينا من حل النشاط رقم 3. دلوقتي بقى ننتقل للنشاط رقم 4 واللي بعنوان تحديد خصائص الستراتوسفير. وطبعا في الشكل المقابل قدامنا ده جايب لي طبقات الغلاف الجوي وكمان الطبقات الفاصلة ما بينهم، ومطلوب مني ان انا اول حاجة اقول اسم المنطقتين اللتين يقع بينهما الستروتوسفير. طبعا الستراتوسفير ايه الطبقتين اللي بيقع ما بينهم؟ طبعا تعالوا بينا نرجع للشكل ده، والطبقتين هما التربوسفير والميزوسفير. يعني هنكتب هنا التربوسفير والميزوسفير. ما سمك الستراتوسفير؟ ايه هو سمك طبقة الستراتوسفير؟ طبعا السمك هو 37 كيلو متر. اما بقى السؤال اللي بعده واللي بيقول ماذا يحدث لدرجة الحرارة بالارتفاع لأعلى؟ طبعا درجة الحرارة بالارتفاع لأعلى بتزداد تدريجيا، يبقى هنكتب تزداد تدريجيا. اما بقى قيمة الضغط الجوي عند نهاية الطبقة؟ طبعا الضغط الجوي عند نهاية الطبقة دي بيساوي 1 ملي بار. اما بقى من حيث خصائص واهمية الستراتوسفير، طبعا الستراتوسفير خصائصها واهميتها هتكون موجودة في كتاب المدرسة في صفحة 48. طبعا عندي 1 2 3 4 5، هي دي خصائص واهمية الستراتوسفير طبقة الغلاف الجوي. طبعا كل الخصائص والاهمية دي هنكتبها ورا في السؤال الموجود في الانشطة. وكده بالشكل ده نكون انتهينا من حل النشاط رقم 4 وكمان أنشطة الكتاب المدرسي. يلا بينا دلوقتي بقى ننتقل لحل التدريبات. والسؤال الأول في التدريب بعنوان اختر إجابة صحيحة مما بين الأقواس. والعبارة رقم 1 الضغط الجوي المعتاد بيساوي نقط ملي بار. الضغط الجوي المعتاد يا سنة تانية هو الضغط الجوي عند مستوى سطح البحر. فطبعا الإجابة هتكون إن الضغط الجوي المعتاد بيساوي أو بيعادل 1013.25 ملي بار. هي دي الإجابة. أما بقى العبارة رقم 2 واللي بتقول بيقع النقط بين الستراتوسفير والميزوسفير. طبعا الطبقة اللي بتقع ما بين الطبقتين دول هي طبقة الستراتوبوز. اما بقى العبارة رقم 3 واللي بتقول بتتكون الشهب في نقط، هل الميزوسفير ولا الاينوسفير ولا الاكسوسفير ولا الستراتوسفير؟ طبعا الاجابة الصحيحة هي ان الشهب بتتكون في طبقة الميزوسفير. كده بالشكل ده نكون انتهينا من حل السؤال الأول. تعالوا بينا بقى ننتقل للسؤال التاني واللي بعنوان علل لما يأتي. والعبارة رقم 1 علل الجزء السفلي من الستراتوسفير مناسب لتحليق الطائرات. ليه ينفع الطيارات تطير في الجزء السفلي من طبقة الستراتوسفير؟ طبعا الإجابة هتكون لأن الهواء بيتحرك فيها أفقيا والجزء السفلي منها خالي من الغيوم والاضطرابات الجوية. يبقى عشان الجزء السفلي خالي من الغيوم والاضطرابات الجوية، عشان كده بتقدر تحلق الطائرات في الجزء السفلي من طبقة الستراتوسفير. أما بقى العبارة رقم 2 واللي بتقول علل أهمية الإينوسفير بالنسبة للمحطات الإذاعية. ليه الإينوسفير مهم للمحطات الإذاعية؟ طبعا الإجابة هتكون لأنه بينعكس عليها موجات الراديو التي تبثها المحطات الإذاعة. لأن بينعكس عليها موجات الراديو اللي بتبثها محطات الإذاعة. كده بالشكل ده نكون انتهينا من حل السؤال التاني. ودلوقتي بقى هننتقل للسؤال التالت يا سنة تانية واللي بعنوان اذكر أهمية كل من حزامي فان إلين. طبعا حزامي فان إلين ليهم أهمية، والأهمية دي هنلاقيها موجودة في الكتاب المدرسي في صفحة 49. والإجابة أو أهمية حزامي فان إلين هما إنهما يقومان بدور هام في تشتيت الإشعاعات الكونية المشحونة الضارة بعيد عن الأرض،
وهو ما يسبب في نفس الوقت حدوث ظاهرة الشفق القطبي. يبقى هي دي الإجابة أو هي دي أهمية حزامي فان إلين. أما بقى السؤال أو رقم 2، أذكر أهمية جهاز الألتيمتر. الألتيمتر ده بيستخدم يا سنة تانية في الطائرات، وبيستخدم في الطائرات لتحديد ارتفاع التحليق بمعلومية الضغط الجوي. يبقى هي دي أهمية جهاز الألتيمتر. أما بقى رقم 3، وأهمية الأقمار الصناعية. طبعا الأقمار الصناعية ليها أهمية، وطبعا أهميتها في إنها التعرف على الطقس والاتصالات اللاسلكية والبث التلفزيوني عبر القارات. هي دي أهمية الأقمار الصناعية. وكده بالشكل ده نكون انتهينا من إجابة السؤال الثالث. دلوقتي بقى هننتقل للسؤال الرابع، والمطلوب مني في السؤال الرابع ان انا ارتب طبقات الغلاف الجوي تصاعديا تبعا لقيم الضغط الجوي بها. يعني الاقل في الضغط الجوي هو هيكون رقم 1. تعالوا بينا كده نرتب طبقات الغلاف الجوي تصاعديا. طبعا الترتيب هيكون كالآتي. طبعا اول حاجة هتكون الثرموسفير، وبعد كده الميزوسفير، بعد كده الستروتوسفير، وبعد كده التوربوسفير. هي دي ترتيب طبقات الغلاف الجوي تصاعديا تبعا لقيم الضغط الجوي بها. اما بقى العبارة رقم 5 واللي بتقول ما المقصود بالضغط الجوي. طبعا الضغط الجوي يا سنة تانية هو وزن عمود من الهواء، مساحة مقطعه، وحدة المساحات 1 متر مربع، طوله ارتفاع الغلاف الجوي. هو ده المقصود بالضغط الجوي. أما بقى رقم 2، ما المقصود بظاهرة الشفق القطبي. طبعا ظاهرة الشفق القطبي دي بتحدث نتيجة حزامي فان إلين. وطبعا الظاهرة دي تعريفها أو المقصود بيها إن هي عبارة عن ستائر ضوئية ملونة مبهرة بصورة من القطبين الشمالي والجنوبي للأرض. هو ده تعريف أو المقصود بظاهرة الشفق القطبي. دلوقتي بقى هننتقل للسؤال السادس واللي بيقول بيعبر الشكل المقابل عن التغيرات الحرارية الحادثة في طبقات الغلاف الجوي. استبدل الأحرف الموضحة على الشكل بالبيانات المناسبة. يعني مفروض إننا هنوضح كل حرف من دول بيدل على أنهي طبقة في الغلاف الجوي. طبعا واضح جدا طبقات الغلاف الجوي في الشكل. تعالوا بينا يلا نستبدلهم أو نحلهم مع بعض، ويلا بينا نبتدي. أول حاجة طبعا هتكون ألف، دي هتكون الثرموسفير. يعني هنكتب هنا كده الثرمو. ب بقى هتكون طبعا بعد كده طبعا ب هتكون الميزوسفير، بعد كده الستراتوبوز، بعد كده الستراتوسفير، بعد كده التربوسفير. تعالوا بينا نشوف السؤال اللي بعده رقم 2 واللي بيقول ما الطبقة الأعلى في درجة الحرارة. طبعا الطبقة الأعلى في درجة الحرارة هتكون هي طبقة الثرموسفير. طبعا هنكتب هنا كده الثرمو. أما بقى الطبقة الأقل في درجة الحرارة يعني الطبقة الأبرد هتكون هي طبقة الميزوسفير. فهنكتب هنا الميزوسفير. كده بالشكل ده نكون انتهينا من حل السؤال السادس. دلوقتي بقى هننتقل للسؤال السابع واللي بيقول اذكر أكبر عدد من أوجه التشابه بين الأيونوسفير وحائط المنزل. طبعا التشابه ما بينهم بيرجع فيه طبعا التشابه ان كلاهما ليه وجود مادي، يعني الاتنين موجودين. وكمان التشابه في ان بيحيط الايونوسفير بالارض وبتنعكس عليه موجات الراديو. كمان بيحيط الحائط بالمنزل وبتنعكس عليه موجات الصوت. كده بالشكل ده نكون انتهينا من حل السؤال السابع والاخير في تدريبات وانشطة الدرس الاول في الوحدة الثانية. بتمنى ان الفيديو يكون مفيد، والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله.